اهلا فيكم بحلقة جديدة ارابيا انبوكسينج. اليوم بارابيا انبوكسينج حل مشكلة عنا اياها كلنا صرنا مليار سنة، يعني حل اخوات. شو بدي اقولكم عنه؟ خليني اخبركم شو المشكلة. انا مثلكم مثل الاكترية بحب اشرب شاي، بحب اشرب قهوة، شريب قهوة شريب شاي. بس المشكلة اللي عندي اياها هو انه دايما منصب الشاي منصب القهوة، بناخد اول شفة سخنة كتير بنحطها على جنب، بنرجع بنوصل لتاني شفة بتكون بردت. اليوم بدي اعرض عليكم حل اخوات، حل فظيع، حل حيحل هالمشكلة لأبد الآبدين مع الامبر مج. بشير عمو المعروف، الامبر مج هو الحل. قبل ما بلش الحلقة خليني اذكركم انه اذا بعد مش عاملين سبسكرايب بليز اعملوا سبسكرايب. فيكم طول وقت الحلقة تكبسوا هاي الكبسة الموجودة هون، هيدا راسي، وفيكم تعملوا سبسكرايب انتوا عم تحضروا الحلقة. وخليني اذكركم انه باخر الحلقة في عنا فقرة التقييم تبع خليل، وين حاحكيكم عن رأيي بالتصميم تبع هالبرودكت، بسهولة استعماله وبسعره، تنشوف اذا بيسوي. بلا ما نتأخر زيادة خلينا نبلش بالانبوكسينج تبع الامبر مج. يا انبوكسينج مع ابلكيشن يعني مج انبوكسينج تيستينج تايم. ارابيا انبوكسينج امبر مج. خلينا نفتحه بالاول مع هالسكينة صغيرة. دايما بليز انتبهوا وقتها بتستعملوا السكاكين. بنشيل البلاستيك. امبر مج مثل ما قلنا مج بيعمل تمبريتشر كنترول. هيدا المج شو ما تحطه جواته بخلال ابليكيشن، مج مع ابليكيشن، يعني مج مع ابليكيشن. المج الذكي انا برأيي هيدا اخر مج حتشتروه بحياتكم. بتحطوا اي حرارة بتحبوا اللي عم تشربوه، وهيدا المج حيخلي هالمشروب على ذات الحرارة على ساعة ونص واكتر كمان اذا بتتركوه على التشارج. بيجي المج بكذا كاباسيتي، في 200 مليلتر و400 مليلتر. هون عنا تبع ال 400 مليلتر لانه انا شريب قهوه، بحب قهوه كتير وما بحب ارجع صب. خلينا نطلع شوي على العلبه. هون شو بيقول؟ خلي مشروبك سخن شو ما صار. اعمل له كنترول مع السمارت فون. عندك فوق الساعة وثلث بطارية، وفينا نغسله بالايد بلا اي مشكلة. خلينا نفتح العلبة بلا ما ننطر تنشوف شو بيجي جواته. وخلينا نشوف هيدا فاضي المج. وهيدي هون عنا القاعدة تبعها اللي هي كمان بنشوف انه بنستعملها كتشارجر. عم تشوف جوات العلبة عنا شوية اوراق والشارجر واحد عم يفتح دي وبيعطوكم معه كمان برايز لكل البلاد، لكل انواع برايز كهرباء. وهي هي للعلبة. الوراق بيعطونا ستيكرز وكويك ستارت جايد. اول شي حنعمله حنغير، مازال بعطينا برايز لكل البلاد. حنحط هيدي اللي بتركب عنا تنقدر نحطه على الشارج. خلينا نركبه على الشارج. بنشيل ستيكرز من هون مكتوب هيدا ما بيتغسل اكيد، هيدي القاعدة. وهون عنا charge before use. اوكي. وبنشوف انه من تحت شلناها. ولازم لكم انه انا بحب كتير الجولد فينيش على الشارجر. وفي كمان هون بنشوف الكبسة تبع الاون اوف. هيدا الشارجر حطيناه بالكهرباء الشارجر، وحنرجع نحط الكباية على الشارج. هون بتلاحظوا انه بلشت تلمع ال LED تبعها، اللي هو يعني انه صار عم بيشرج هلا احمر، لانه
بدنا نخليه يشرج شوي. هلا ما زال صار المج عم بيتشرج. حنطلع على الكويك ستارت جايد، بيقلنا انه اكيد تا نعمل له سيت اب بدنا نعمل داونلود للاب. انا عامل لها اوريدي داونلود للاب. خلينا نفتحها. قلنا بير كونكتينج. هلا اول شغله بنشوفها بيطلب منا فينا نعمل بيرسوناليزيشن للليد. هلا حتقولوا لي لشو بيرسوناليزيشن للليد؟ حقلكم لانه الامبر مزبوط. هيدا المج مطلعينه بموديلين، واحد اسود وواحد ابيض. هلا وقتها حتشوفوا قد ايه مج خوات. يعني انا بالبيت عندي كلنا عناية، بس كيف بدنا نعرف ايه لمين؟ بقى هون كل واحد بيقدر ينقي الكولر اللي بده اياها تبع الليد. هلا نقينا الازرق، نقينا الاحمر، نقينا الاصفر، نقينا الاخضر. بقى كل واحد بيعرف اي موج له. انا حنقي الازرق لانه بحب الازرق. حنتركه على الازرق وحنحط له ضم. شو اول شغله بنشوف؟ انه بيقول لي انه المج فاضي. كيف بيعرف؟ هيدا المج عنده تكنولوجي فايته جواته. وقت بنحمله بنلاحظ انه شوي اتقل اكيد من الموجات العاديه، لانه هون كل التكنولوجي تبعه. يعني جواته محطوطة كل السنسورز والبطارية وكل السيستم اللي بيخليه يسخن. منفوت لهون فينا ننقي التمبريتشر سلسيوس، اما فahrenheit بيقلنا ليفل تبع البطارية، نوتيفيكيشنز. وهون بنشوف انه بيقلنا انه الموج از اب تو ديت. يعني هيدا الموج ذكي. غير شيء كمان الفظيع انه اذا بعلي هون بيحط لي تمبريتشر بريسيتس. مش بس هيك، الخوات انه اذا انا حطيت عملت الشاي عملت القهوه وسخنه كتير، ما بدي ضل انطر حد الكبايه، بدي اروح اعمل شغله، بدي قزر بالبيت، عندي 100 شغله اعملها. وقتها حتصير على الحراره اللي انا بدي اياها حيبعت لي نوتيفيكيشن على التليفون. هلا بنشوف كيف بيقول لي انه صارت كبايتك على الحراره اللي بدك اياها، اما حتى بتبعتها على الابل واتش. هولي قصص شو بدي اقول لكم فظيعين. اريبيا انبوكسينج تيستينج تايم. سخنت مي وهلا حنعمل تيستينج تنفرجيكم كيف بيمشي. هون شايفين انه عم بيحط لي انه الكبايه فاضيه وانه انا حاطط له بريسيت للجرين تي. سخنا شويه مي، خلينا نعبيه بمي سخنه. هلا شو عم بتشوفوا؟ دغري هون خوت، دغري هون حط لي الحرارة هلا حاليا للمي، لانه هي مي عم تغلي. بقى بتشوفوا حرارتها 95، ما في مجال. اذا هلا انا فكر حالي انه حبلش بالشاي بالقهوة بحرق حالي. ما بحكي على جمعة، بركي بينبسطوا بالبيت، بس انه ما بقدر اقدم لكم هالابيزودات الحلوة. بقى مجبور انطروا. هلا فينا نشوف انه الليد هون بركي بشير بيعملنا كلوز اب عم بيلمع. انه حتى اذا ما معك تليفون، لانه المج الحلو فيه كمان انه هو بيحفظ اخر سيتنج حطيته. فاذا واحد دائما بيحب يشرب الشاي اما القهوه تبعه حراره معينه، ما ضروري حتى واحد يكون معه التليفون، لانه التليفون بس تيعطي اوامر للسيستم تبع الموج. بس اذا ما عنا اياه يعني الموج حيحفظ اخر حراره، اما الحراره اللي نحن بنحبها. طالما الليد عم بيضوي ويطفي يعني عم بيقلنا انه انتبه بعد منه على الحراره اللي بدك اياها. اذا حتشربها هلا حتحترق، ما حتستلذ فيها. بقى ما بنشربها، ما بنقرب عليها، بننطر وبنضل ناطرين تا يتثبت. طيب هلا قطع شوية وقت، عم نشوف انه الحرارة عم تنزل شوي شوي. يعني عم بيبرد الشاي تبعنا شوي شوي. نازلة الحرارة، وحنخلي التليفون حده تقدروا تشوفوا كيف عم تنزل. رحت انا عملت بريك صغير، زبطت كم شغله ورجعت ولقيت انه هلا بعد ما اجاني نوتيفيكيشن على الساعه، لانه المج بعده عم بيدوزن الحراره على 59. هون فينا نشوف انه صار على 60، يعني بعد درجه وحده وبيصير على الحراره اللي انا بحب اشرب الشاي الاخضر اللي هي 59 درجه. هلا وصلت على الحراره. شفنا هون حطلني انه الحرارة تبعك اللي هي 59 وصلت. واذا فينا نشوف نتذكر انه كان ال LED عم بيلمع، صار ال LED هلا
ركز. يعني الكباية حتى قلت لكم انه ماني عايز التليفون انا يكون حدي، اذا بدي اوصل على الحرارة اللي انا بدي اياها بكفي انه اطلع انه وقفت تلمع ال LED، يعني صارت الحرارة على 59. اذا بخليه على الشارج ساعتين 3 4 ما مهم. اذا بشيله من الشارج اكيد لانه ما بنخليه على الشارج، اذا بشيله من الشارج حيحافظ لي على حرارة 59 لساعة ونص. يعني في اخد اول هيدي الحرارة المضبوطة، في اشرب هلا وروح اعمل شغلة ربع ساعة، ثلث ساعة، نص ساعة، ارجع بيكون ضل على 59. يعني قديه خوات ما بعرف شو بدي اقول لكم. صحة ولا حريقة ولا شيء فظيع. اريبيا انبوكسينج. وهلا صار وقت فقرة تقييم خليل. تقييمي اليوم للامبر موج بالتصميم حاعطيها 6/10 لانه بلاقيها كتير حلوة. مزبوط انه اتقل شوي من الموج العادي لانه بالكعب في كل التكنولوجيا مثل ما فرجيناكم قبل، وكمان مش عم تاخد اعلى لانه ما في كتير موديل. يعني واحد بركي بيحب الموج بكذا موديل، هون ما بيعطوكم، مع انه موديل حلو كتير، بس انه انا بحب يكون في نوعية اقدر نقي موديل من موديل للتاني. بس كديزاين المادة اللي مستعملينها السيراميك حلوة كتير، المسكة تبعها مش مزعجة ابدا، تقله واحد ما بينزعج كتير، و بحب كتير مثل ما شفنا بالاول الجولد رينجز اللي تحت تبع الشارج، وحتى تقلكم الصحن تبعه اللي هو بيستعمل كشارجر كمان جولد بليتد فيري سيمبل. عنده هالمادة تحت اللي بتخليه ما يزحط، يعني وين ما تحطوه دغري بيعلق. بقى انا بعطيه 6/10 بالتصميم. بسهولة الاستعمال بعطيه 7/10 لانه استعماله كتير سهل. يعني ما اخذت معي ثانيتين تيعمل اللينك على التليفون بالبلوتوث تنعمل السيت اب، وحتى مش عايزين الابليكيشن ومش عايزين التليفون. دايما اذا انا هيدا الموج تبعي وانا دايما بشرب زيت الشغله على زيت الحراره، مش عايز حتى التليفون. واحد وقت بيخلص يشرب بيحطه على تشارج وبينساه تيشرج لتاني نهار، ووقتها بنحط الدرينك فيه لحاله بيشتغل. يعني بكفي انه السنسر تبعه لحاله بيعرف انه صار فيه درينك جواته وانه صار لازم يجيب له حرارته على الحراره اللي انا حاططها. واكثر من هيك ما في شيء. يعني هيدي بنشرب، بخلص الشرب تبعي بغسله برجع بحطه على الشارج كاستعمال. يعني عن جد ولد في يستعمله. والتقييم الاخير اللي هو تبع السعر. شو سعره هيدا الموج؟ هيدا الموج سعره $138 على امازون، فيكم تلاقوه. حطيت لكم اللينك تحت بالفيديو، بتكبسوا عليه بياخدكم دغري على صفحة امازون وين فيكم تشتروا. $138. يعني انا بعطيه تقييم لسعره 5/10 لانه برضه مزبوط انه غالي لموج، بس انا برأيي هيدا موج يعني اخر موج واحد معقول يعوزه بحياته. ليه؟ لانه معمول بالسيراميك اللي هي بتضاين سنين وسنين. بس انا بنصحكم فيه لانه انا عن جد استعماله حلو، الديزاين تبعه حلو. وشخصيا يعني اذا بدي اجمع كل شيء كنت اخسره كل ما اعمل شاي وقهوه ونسكافيه وكابوتشينو يبرد ويروح على الكب ونجبر ارجع اعمله، يعني بيطلعوا حق الموج. وهذا الموج حيضاين على سنين لانه معمول سيراميك، وحيضاين لانه دائما حيجي ابديتس للسوفت وير وللفيرموير تبعه. بقى انا برايي حرزين. قبل ما نختم الحلقه خليني ارجع اعطيكم علامات التقييم تبع خليل للامبر موج. بالتصميم بعطيه 6/10، بسهولة الاستعمال بعطيه 7/10، وبالسعر بعطيه 5/10. بشكركم لانه حضرتوا الحلقه. مثل العاده بذكركم بليز اعملوا سبسكرايب بليز، واعملوا شير، قولوا لاصحابكم. ودائما اذا عندكم كومنتس، اذا عندكم افكار، واذا بدكم تعطوني التقييم تبعكم للامبر موج بالكومنتس. ودائما مثل ما بتعرفوا فيكم تلاقونا على الانستغرام، على الفيسبوك، وعلى تويتر. ميرسي كتير لانه حضرتوا،
ومنشوفكم مرة الجاي بحلقة جديدة من أرابيا أنبوكسينج. أرابيا أنبوكسينج. أرابيا أنبوكسينج. صحتكم.